المرأة ولا ممنوع منعا باتا تطلع على رجليك، ما كاش هذيك كاع تشوفي رجليك، السائق يشوف غير برا، ما تشوفي ni في علبة السرعة ni في رجليك. كيفاش تروحي بيديا؟ كيفاش كي تشوفي انت في ال frein وين راه هذوك؟ خلاص رسميهم في خيالك. شوفي، اول حاجة تحفظيها قبل ما تخرجي تسوقي كامل هي les pédales، هذا l'accélérateur، frein يتخدموا برجلنا اليمنى، نقصي شوية بال frein هنايا، عندك l'embrayage تخدم برجلك اليسرى، وال schéma تاع les vitesses.